أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الذي عنت الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأن تغضي حاجي في هلاك يا قهار يا قاهر يا قادر يا مقتدر يا منتقم يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بالله العظيم بوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مجريها ومرساها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان القوي اللطيف لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم الذي عنت الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأن تغضي حاجي في هلاك يا قهار يا قاهر يا قادر يا مقتدر يا منتقم يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله مجريها ومرساها إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله سبحان الملك القدوس لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الرؤوف الرحيم لا إله إلا الله سبحان الكريم الحكيم لا إله إلا الله سبحان القوي اللطيف لا إله إلا الله سبحان اللطيف الخبير لا إله إلا الله محمد رسول الله.